السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهना في الدين। इलाही आमीन। हम पढ़ रहे हैं सूरतुल मुज़्ज़म्मिल, आयत नंबर 19 तक पढ़ चुके हैं। इंशाल्लाह आज आखिरी आयत पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्न रब्बक यअलमु अन्नक तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैल। إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون، وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يبتغون من فضل الله وآخرون
وآخرون يقاتلون في سبيل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.